أنا كتير بحبها لهي البنت. هزار رح تجيب لي مصاري، رح خليها تدفع لي مصاري، راتب شهري يعني. رح نتزوج ما هيك؟ هزار؟ لا تتخانقوا، خلص اتركوا، لا تتخانقوا، مشان الله اتركوا، بكفي بكفي اتركوا. عشق ودموع يوميا 7:15 المساء على LBCI.